بحب لابوبو. بكبكيك، انا جيش الغابة. بكبكيك. و hi guys، كيفكن؟ جيناكم اليوم ب vlog جديد. فيديو اليوم بيقول انه رح نقضي نهارنا بهالغابة. عن جد هذا المطرح حلو كتير، خرج تصوير حلو الطبيعة. بس انا حسيت في شيء مرق وراي من شوي. ليكي ما تبلشي هالقصص يا بنت. ليكو خلونا ناخذ شي صورة. يلا تعالوا، عن جد هذا انسب مكان. تعالوا. okay يلا. وقفوا يلا. مين؟ وقفوا منيح، يلا يلا. okay رجعوا رجعوا، هون الشجرة احلى. بديش كثير ارجع هلا بشوكوني. يلا يلا قربوا قربوا. selfie selfie قوية هون. هيك طلعي. علي. نعمات. يا شوفي الصورة منيحة. ايه كثير حلو. اجي هيك. شو هيدا ورا؟ شو هي؟ شو هاي؟ مكتب يعني. اهلا فيكم بغابة لابوبو. مين هو هيدا لابوبو؟ مين فاضي؟ ما يكون حدا عم يعمل فينا مقلب. شو مش معلمينه بالمدرسة يكتب؟ هلا انت بالك مخطط مين هذا عم يعمل فينا هالمقلب او ما بعرف شو. لك هلا انتوا عم تردوا على الخرافات منكم شو شو. خلص فيها خلص يلا. اوف تعبت. يلا تعال تعال. هي ليكو الورقة بتشبه هيديك، مكتوب عليها شيء. تنقرا. ما تجربوا تعملوا شيء لانه كل طريق بهالغابة بيوصل لعندي. لابوبو. هيدا اكيد حدا عم يمزح معنا. مستحيل. انت عم تسمعوا؟ ايه كثير قوي. شو هون كل الاتجاهات. مين هيدا اللي قاعد عم يعيط؟ يخرب ذوقه، صوته بيفقد صوت طبلة الداينة. عن جد خلص. طيب هلا نروح نرتاح هونيك. wow حلوة الطبيعة هون يا بنات. ايه كثير. شو؟ في رقم غريب بعث لي رسالة. رسالة شو؟ شو؟ ما بعرف، روح لنشوف نقرا. الرسالة بتقول إذا بدكم تطلعوا لعبوا لعبة. ها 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 ها. بلشوا قلنا لعبة شو؟ غميضة؟ يعني لعبة شو؟ يا بنات مش وقت مزح. شو هيدا إنه معقول؟ معقول عشو؟ يعني خلص يا عمي كفاية بقى، بعده عم يمزح معنا ويمزح معنا، مفكرنا نحن مين مصدقين. يكون هالشخص؟ فكرنا نحن مصدقين. خليني كفي. okay مكتوب ياتيها في ورقة على ايدك الشمال. شو؟ من وين طلعت هالورقة؟ هلا ما كان. من وين عرف اسمي؟ شو التخبيص هيدا؟ أول تحدي من اللعبة تبع لابوبو. ها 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 مدري شو. اركضي 10 دورات حول الشجرة الكبيرة وصرخي أنا بحب لابوبو. شو هالهبل؟ في تحدي غير؟ اسمعي اسمعي، مكتوب إنه هذا التحدي لليا. okay أول تحدي هو لليا، يعني ليه أنت بدك تعملي هذا الشيء؟ ها هاي يلا صار شيء. هيا لازم تنفذ التحدي تبعولي. مين نحن لازم نفترق لحتى نلاقي مفرق، لحتى نقدر نطلع. خلص أنا بلشت خاف. أنا رح أروح على اليمين، تروحي على الشمال. يلا. طب يلا. ليه رح نفس التحدي كله. يا انت. أنا بحب لابوبو. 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 بحب لابوبو. ليه؟ رح أوقع. طب ما أنا خلصت تحدي، شو بدي أعمل هلا؟ هي خليني أروح معهم بحيلا اتجاه. يي في ورا مكتوب عليها ليه؟ اسمي صار مشهور. ايه شو في؟ غني بصوت الديك وقولي أنا دجاجة الغابة. شو؟ شو هالتحدي هيدا؟ أنا بدي أعمل ديك؟ بس يلا بنعمله. بك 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 بك. هيدي بطة. خلص هلا بدنا نعمل الجيش نحن. بك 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 بك، أنا جيش الغابة، بك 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 بك، أنا جيش الغابة. عم شو هالتحدي؟ بك بك هيك. معقول لي ورقة أنا كمان؟ أكيد هي إلي تيا. ما أنا عارف من الأول. تالي تحدي من لعبة لابوبو. ها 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 ها. بدك تلاقي حجرة مكتوب عليها حرف اسمك باللون الأخضر. لا هيك كتير، بدي أقعد نبش أنا. يلا أمري لله. خلي لك شو هيك، خلي لك الورقة يا لابوبو إذا سمعني. لا أكيد بسمع عني. أنا وين بدي ألاقي هالحجرة؟ ما في كتير وسخ هون أصلا. بك بك بك. شو هيدا عم تبكبك؟ صارت دجاجة كشانة. آخر مرة بحياتي بيجي لهون أنا. شو هيدا؟ لأيدا. يي بدي أقعد أتشلل. لقيتها للحجرة وأخيرا. كيف بدي انزل أنا هلا؟ خلص شو بدي بالنزلة أنا هلا؟ المهم إنه أخيرا خلصنا التحدي. أخيرا وأخيرا لقيتكم. أخيرا. شو بك انت سمعت صوتك عم تعملي اصوات دك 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 شي بك بابيك؟ شو كان التحدي تبعولك؟ واخيرا خلصتوا للتحدي. بك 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 عملته. شو كان؟ بده اياني يغني بك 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 انا ملك الغابة، قصدي انا جيش الغابة. بعدك اهون مني. أهون. بده اياني لاقي حجرة مكتوب عليها حرف اسمي وباللون الاخضر. يا عمي انا شاطرة بالتفتيش، هيك اعطاني اياها الي انا هالمهمة. وليكي وين لقيتها؟ على الشجرة. يعني اغني هون. والله منيح. مهمة تاعولتي اهين وحدة. شو؟ ايه. لك نحن عم نلف وندور وبنرجع على نفس المكان، انه اكيد هذا سحر. تتذكري اول فيديوهات للابوبو؟ كانت تقول انها هي بتخاف من النكت البايخة والغبية. زين؟ ايه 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 تعالوا نقعد ونقول نكت بايخة. ايه يلا. قعدوا قعدوا. انا رح بلش بوحدة. ليش الفيل بحط عوينات؟ ليه؟ يعني ما بيقشع. لا لا انا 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 ليش سواك ما بتسوق؟ ليش؟ لانه ما عندها ايدين. حلوة حلوة. لك شو الفرق بين النملة والفيل؟ شو؟ الفيل بتنام من اجره والنملة ما بتفيل اجرها. لا لا انا بدي لكم نكتة. في واحد وقع رفيقه بالبير، قام راح ينطر حد الحنفية. هلا دوري اسمعوا. في صين اتجوز صينية، قام جابوا طقم كاسيت. ما بيخلع، صرنا بايخين. يا ليكو يوقعوا في ورقة. خلاص وجعتولي راسي. مبروك لقيتوا طريق الخروج، بس خلوا النكت لإلكن. يلا قوموا الفيل. يلا على البيت، تحررنا مشو. خلينا في الحجرة.